السلام عليكم. واش la famille، قبل لا ندوي الفيلم ديالنا كنشكركم كاملين على التعاليق الزوينين ديالكم. متنساوش تدعمونا في هذا المحتوى باش نكملوا فيها. ما تنساش طاقي ليا صاحبك تا هو يتفرج في هذا الفيلم. ندوي الفيلم ديالنا مع جول اللي عنده مزرعة ديال تربيه الاسود في جنوب افريقيا، وانتقل هو والعائلة ديالو من لندن، وبنتهم هي اللي كان عندها 11 عام وما كانتش باغية هاد التغيير. وهنا كنشوفوا ميا كتهضر مع الصديق ديالها اللي من لندن، وكانت كتوجد راسها النهار الاول لها في المدرسة في جنوب افريقيا، وكانت بنت شجاعة وكتبغي المغامرات، وركبت في الطوموبيل هي والاخ ديالها باش يوصل باها للبلاصه اللي كيوقف فيها الطوبيس باش يديها هي والتلاميذ الاخرين للمدرسه. ما بغاش تسلم على باها حيت ما عجبهاش الحال وباغيه ترجع للندن. وفي المدرسة كانت مقلقة وكتبقى غير بحدها، ومني رجع باها من المدرسة مشي يوكل السبوعه وقال لها راه كيعيطوا ليا من المدرسة وكيقولوا لي راكي تضاربتي، وشاف la trace اللي في وجهها وقال لها احنا عندنا الزهر حيت عايشين هنا وعندنا هاد الحيوانات كامله. هي قالت له والو، انا ما باغاش نعيش هنايا، انا باغا نرجع للمدرسة ديالي اللي في لندن. سمحات فيه ومشيت، وبالليل خوها خاف، وهنا جات عند امو اللي سميتها اليكس باش تحاول تهد وتعاود ليه شي قصة باش ينعس. وهنا ميا جات حدا الباب باش تسمع القصه. نهار كانوا كيحتفلوا براس العام، جون كيفاجئهم بواحد الشيبي اللي ولد السبع اللي كان بيض يلاه تولد، وكل شي فرح به وسموه تشارلي، وكانت معززه حيت هو من الفصيله النادرة ديال السبوعه. من غير ميا ما كانتش فرحانة ومشات. جون قال لمرتو راه غادي يخلي السياح يجوا بزاف عندنا هنايا المزرعه. من بعد شي ايامات عيطات ميا للصديق ديالها اللي سميتو دايلن وقال لها انا ما مساليش دابا، من بعد ونهضروا. قطع عليها وهي تقلقات بزاف وبكات حيت الصديق ديالها المقرب ما بقاش مهتم بها. جا عندها تشارلي وبقات كتلعب معاه، وشافها مايك وفرح وقال لها هاكي وكلي، وهي ما بغاتش وبعداتو عليها وشدو هو ووكلو. وتشارلي شاف ميا وهي تلعب بالكرة ونزل يلعب معاها وقطع عليها الكرة ديالها وتعصبات بزاف، وهزات تشارلي ودخلاتو وعطاتو لخوها وقال لها خوها عندك الزهر تشارلي كيبغيك بزاف. ولكن هي خرجت وبدات كتغوت من هادشي اللي وقع ليها، كانت باغية ترجع للندن. واحد النهار مايك نعس وهو كيوكل تشارلي، وتشارلي مشى عند ميا وفيقه وهي وكلاتو حيت عرفتو فيه الجوع، وبدات كتلعب معاه وكانت فرحانة. المرة الاولى من نهار جات من لندن ووالديها كيعجبهم الحال حيت اخيرا رجعت ليها الفرحة، وبدات كتهتم بتشارلي وخلاتو معاها في البيت وكتهتم حتى بخوها وكتعاود ليه القصص باش ينعس. وجات امها وشافتها فرحانة وتشارلي هو السبب، وقالت لها خاصك تعرفي باللي غادي يجي واحد النهار وغادي يخليك تشارلي وغادي يمشي لحديقه الحيوانات. وفي النهار الثاني مشات ميا مع باها باش يوكلوا السبوع، وفي الطوموبيل طلبات منه باش ما يبيعش تشارلي، وقال لها ابنتي هذا السبع كيبقى حيوان مفترس وخطير. وهي جاوباتو تشارلي سبع مختلف وعدني انك ما غاديش تبيعو. قال لها تشارلي غادي يكون سبع مميز عندنا في المزرعة، وداها تشوف الحيوانات بحال الفيل والحمار الوحشي وفرس النار. كانت فرحانة بزاف، وقبل ما تمشي لواحد الرحلة ديالها عيطات على الحارس ووصاتو على تشارلي. كاين عض الحارس وهنا حطو مع الحيوانات، ومية ما كانتش فرحانة بهذه الرحلة وكتبقى سهرانة وكتشوف في التصاور ديال تشارلي، وتشارلي كانوا كيعضوه الاشبال وما كيدافعش على راسو وما كياكلش ورجع مكرفس. مية هربات حيت ما قدراتش تبعد على تشارلي، والمدرسة عيطات على امها وقالوا لها مية راه هربات من الرحلة. وهنا خرجوا والديها يقلبوا عليها وتلاقاهم الحارس وقال لهم مية راه في القفص مع تشارلي كتوكلو، ولكن كانت مية مقلقة منهم حيت ما ردوش ليه البال كيما وعدوا. من بعد عام كنشوفوا تشارلي زاد في الحجم ديالو، مية مازال كتلعب معاه وكدوش ليه وكتدو. واحد المرة دخل للدار ودار ليهم الروينه، يكون الحجم ديالو كبير بزاف وما يقدر يسيطر عليه حتى واحد من غير مية. ومن بعد جات واحد المجموعة ديال السياح وجاو يشوفوا تشارلي، وفي الوقيته اللي كانت مية كتقرا على المحميه الطبيعة المسؤول على تربيه السبوع البيوت، سمعت الغوات بزاف، ومن خرجات عرفات باللي تشارلي خبش شي وحده كانت باغية تقرب منه حيت هو خاف من كثرة الناس اللي كانوا دايرين بيه، وغوتات على باه ودخلت تشارلي للقفص ديالو. هنا باه غوت عليها وقال لها اخر مرة تعاودي هاد التصرف حدا الناس. والغد الليل جا هاد الراجل اللي سميتو دارك وبغى يشري السبوعه من عند جون، وجون ما بغاش يبيعهم ليه. وهنا دارك قال لي الا بدلتي الراي ديالك عيط ليا. الي كشافت يد مية مخبوشه وقالت لها ما تبقيش تدخلي عنده راه ولا خطير. مية باش تاكد ليها العكس كتعطي بالظهر ديالها لتشارلي، وهنا طيحها وما تخلعات، هو كان غير كيلعب معاها. وباها عرض عليهم باش يتعشاو على برا. قبل ما تمشي مية ما سدتش الباب مزيان، ومني تعشاو ورجعوا لقاو هرب ودخلوا الحراس باش يقلبوا عليه. ومية قالت لي ديني معاكم، هو ما بغاش، وخرجت تقلب عليه هي والاخ ديالها ولقاوه. مع الوقت كانت تشارلي كبر ولات عنده عامين، والعلاقة ديالو باقا مستمرة وزوينه، وكتكون كتلعب معاه، وحتى خو دخل القفص باش يلعب معاه تشارلي. هم شافتهم من السرجم وبقات كتغوت عليهم. وهنا عيطات على جون وجاب مع السلاح، وخوها خاف وكان خارج، وتشارلي نقز على الباب خوها على راسو، وكل شي حط اللوم عليها هي، وقال لها با اخر مرة غادي تدخلي عنده القفص، وإلا شفتك دخلتي عنده غادي نبيع تشارلي. ومن بعد غادي يفهمها باللي كيبغيها وخايف عليها، داكشي علاش منعها تدخل عنده غير من برا القفص، وكتوعدو باللي غادي يجي شي نهار وغادي دير المحميه وغادي يكون حر. وفي النهار اللي غادي يكمل تشارلي 3 سنين دخلات عنده القفص وطلبت من مايك خوها يصورها معاه. ومن يرجعوا للدار كانت العائلة فرحانة، وهنايا جون هز تليفون مايك باش يصور اللحظة، هو كيشوف الفيديو ديال مية مع تشارلي وتعصب بزاف حين دخلات عنده وما سمعتش لهضرته، وقال لها انا غادي نعاقبك وغادي نبيع تشارلي. ومشات مية عند تشارلي مقلقة وقالت ليه الا داوك لحديقه الحيوان انا غادي نجي نقذك منها، وداها النعاس حدا القفص. وفاش جا النهار شافت باها بنج واحد السبع باش يديه الحديقة، ومية تخبات في الطوموبيل من الفوق باش تعرف البلاصة ديال الحديقة اللي كيتباعوا ليها السبوعه. عرفاتو باللي باها كيبيعهم لدارك اللي كيدوهم للصياده كيقتلوهم بالسهام ولا بالرصاص، وما كيبيعهمش لحديقه الحيوان. وتصدمات من هادشي اللي شافت ان باها كذب عليها وكيبيع الاسود على قبل الفلوس، وفكرت بان تشارلي حين تا هو غادي يتعرض لنفس المصير. ومشات كتقلب في الانترنت وعرفت باللي هاد الطريقة باش كيقتلوا السبوعه جريمة وما كيعاقبش عليها القانون المنطقة اللي هما فيها، وغادي تبدل المعاملة ديالها مع والديها، وما قالت ليهم والو من داكشي اللي عرفاتو. من بعد مايك مشى هضر معاها وغادي تقرر تعاود ليه داكشي كامل اللي شافت وسمعت، وقالت ليه خصنا نلقاو شي طريقه باش نساعدو تشارلي ونوصلو للمحميه قبل ما يقتلوا دوك الناس اللي ما عندهمش قلب. ليه المايك غادي يقول لها غديري يومين بالطوموبيل و6 ايام الا مشيتي على رجليك باش توصلي للمحميه، وغادي يعطيها الفلوس اللي كان جامع، هي ما بغاش تشدهم من عنده، وقال لها انت محتاجاهم اكثر مني، راه تابعك طريق طويلة. وحتى الخدامة ديالهم غادا تعاون، وعطاتها السوارد ديال الاقفاز، وغادا تقول ليها ما تخليش على الحلم ديالك. وهنا مية شكراتها ومشات فتحات على السبوعه وتاخذ تشارلي ومشات. وفي الصباح مني فاقوا لقاو السبوعه دايرين بالدار كاملة، ومني شافوا في الكاميرات لقاو مية هي مولات الفعلة. باها صونا على الحراس باش يرجعوهم للاقفاز ديالهم، وخرجوا يقلبوا عليه. وفي الطريق بان ليه تشارلي ونزل باش يهز السلاح ويخدرو، كيتفاجئ باللي مية خدات ليه السلاح وقالت ليه راني عرفت كلشي، انت السبب في الموت ديال السبوعه، وضرباتو بالمخدر في رجلو طاح. وركبات تشارلي وداتو في الطوموبيل وعيطات على خوها وقالت ليه فين كاين باها. وفي الطريق سال لها المازوط ووقفات باش تعمر المازوط. من بعد دخلات لواحد ال supermarché باش تشري الماكلة، لقات التصاور ديالها منتشرين في التلفازه وبانها هربانه مع سبات تشارلي خطير، وخرجات دغيا وكملات الطريق ديالها، وغادا تبقى سايقه لمدة طويلة. وعياتو بدا كيجيها النعاس وتعصبات وبدات كتهضر مع راسها بان مازال هي صغيرة على هاد المسؤولية كاملة، وقررت تنعس الصباح وتكمل الطريق ديالها. وهنايا دارك جا عند جون وقال ليه فين السبع البيض اللي شريته من عندك؟ جون قال ليه ما بقيتش باغي نبيع. ودارك قال لي انا غادي نقلب على بنتك بالطريقة ديالي. وهنايا جون قال لي الا اديتي بنتي مية غادي نتحاسب معاكم. باها وامها وخوها يقلبوا عليها وعرفوا ان البوليس عندهم امر اللي شاف تشارلي قتلو. ومية بقات غادا على الخريطة حتى وصلت لواحد البلاصة اللي كانت مسدودة، ومني شافت في الخريطة لقات قديمة من عام 1992. وهنايا رماتها وزادت وما بقى عندها الا حل واحد الا هو تدخل من الباب ديال المول وتخرج من الجهة الثانية فاش تكمل الطريق ديالها. والبوليس جاهم الخبار 107 في المول. وهنا مية وتشارلي وصلوا للبريه وغادي يصطاد اول فريسة ديالو، ومية كانت فرحانة بزاف. وهنا كنشوفوا دارك كيقلب عليهم ولقى اثر رجلين تشارلي وعرفهم قراب وحاول يلقاهم. وهنا تشارلي مشى كيكتشف في البرية، ومية قلبات عليه وما لقاتوش، وطلعات فوق الشجرة ونعسات. وفي الصباح رجع عند مية ونزلات عنده وكملوا الطريق ديالهم ولقاهم دارك. وتشارلي شافو كيضرب مية وهنا يهجم عليه، والصياد اللي معاه بغى يتيري فيه، ولكن المفاجاة السلاح ما كانش فيه القرطاس. هنا بدات كتغوت بالجهد ديالها كامل، وسمعهم جون وعفط على المسمار ديال الطوموبيل، ومية وتشارلي هربوا. من يوصل جون ضرب دارك وقال لي الا قصتي بنتي مية غادي نقتلك. وهيك ديك الساعة قال لباه الحقيقة كاملة ان مية دات تشارلي للمحميه باش تنقذو. وهنا جون عيط على البوليس وسدوا. الطريق ديال المحميه. ومن بعد واحد شوية مية عيات وسال ليها الماء، واخا هكا ما استسلمتش وكملت على الطريق ديالها حتى شافت المحميه. كانتش قادرة تزيد وكانت فرحانة بزاف، وقالت لتشارلي سير قطع الجسر بوحدك باش تقدر تمشي للمحميه. هو بقى كيشوف فيها بحال كيشكرها وكمل الطريق ديالو. هنا يوصل باها والبوليس والهليكوبتر وبغاو يضربوا تشارلي بالسلاح، ولكن مية بقات كطلب باها امها باش ينقذوه، وقالت لتشارلي جري دغيا، ومشى باها كيجري دغيا باش يحميه حتى يوصل للمحميه بامان. ومن يوصل للمحميه ما قدروش يضربوه، وهنا استقبلوه الناس ديال المحميه بكل حب واحترام. ومن بعد ايام غادي ترجع مية باش تطمئن عليه، وشافتو تزوج ودار ولادو، وكانت مفتقداه ولكن فرحانة حيت نقداتو ودارت عائلة ديالو. وحتى لهنا غادي نكون وصلنا لنهاية الفيلم ديالنا. نتمنى الملخص يكون عجبكم، وما تنساش partager لي الفيديو مع الاصدقاء ديالك. كان معكم خوكم محمد، تهلاو، السلام عليكم.